السلام عليكم اخواتي المشاهدات، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نديروا هذا النهار طريقه تاع semiche de nuit تاع رايسات. ها هو ابيض، غادي ندير لكم طريقه الفصاله نتاعه بطريقة سهلة ان شاء الله. ها هي، هاني شاريه هذا la mousseline، هاني شريت هذا، جبت 2.5 متر، جبت 2.5 متر. هذا اللي قال عملنا غادي ندير فيه 160 متر، غادي ندير الامام وندير الخلف تاع السمي تاع الاخر تاع ال peignoir، وهادو غادي نقلع منه اليدين. هذا تاع الجلطيطه، تاع الجلطيطه اللي تجي من تحت. هذا الدونتال، هذا الدونتال اللي يجي معاها. هذا غادي نديره ديكور هكا يجي في ال peignoir، يجي مع الجناب من هنايا. ها هي نبديو بالحرده نتاع الظهر. ها هي دائما هنا 4 صباع، تزيدوا شوية هكا كي تكون peignoir ولا حاجة. ها هي ما ديروش 4 نيشان، تزيدوا غير واحد سنتيم هكا ولا. بسم الله. ها هي هكا، ها هو من الكتاف هكا، الكتاف 6 تاع الصباع، هنايا يجيو 6 صباع بالسنتيم. ها هي 12 سنتيم هكا، 12 سنتيم ديروا نتوما، تزيدوا شوية ومن بعد ديروا. هاني درت 14 سنتيم هكا، 4 صباع وزو شبره هكا، شبره و3 صباع. ها هي شبره و3 صباع، باش دوري ب4 صباع هكا، دوري هكا ب4 صباع. تولي تقلعي هنا هاد الجهة تاع الكتاف اللي دائما راح نقلعوها، هذيك تقلعي هذيك زوج صباع زوج تاع. من بعد نولي نعاود لكم بالسنتيم، ندير لكم بالشبره دروك ومن بعد نعاود بالسنتيم. كاين بزاف اللي راهم يقولوا لي دير لنا بالشبره، كل واحد وكيش راه يبغي الطريقة. ها هكا ها هي هكا جوج صباع، خط نتاع 100 هنا. ها هي هنا طول ندير 100، كل وحده ودير الطول اللي تبغي، ماشي شرط ديروا كيف كيف، كل وحده وتحدد الطول نتاعها. ايفازي هكا شوية واحد 2 سنتيم، تخرجي هكا بهاد الطريقة حتى نوصل لتحت 100. شوفوا شحال يزلق. تقبضوا المبتدئات، تقبضوا بال épingle، ما تفصلوش غير هكا. ها هو خاطرش يزلق لكم الفصاله، تخرج لكم ما تخرج لكمش قد قد. ها هي نقلع منها. ها هي واحد 3 صباع هكا هنا باش يقعد لي، باش ما يجيش منا ومنا، ندير لي منا ومنا باش يخرج قد قد هكا. تقلعوا هذيك هنايا. ها هي هنا عاود الحرده نتاع الصدر، هنا نقلعوها هنا، ظهرها وقلعته. ها هو هكا نديروا الدورة نتاع الصدر نتاع الحرده نتاع الامام. ها هي هكا، هذا نعدله هنايا قلت لكم يزلق عنده، خاصكم تفصلوا شوية واعر في الفصاله. المهم اللي تبغي تفصلها تقبض بال épingle باش ما يعذبهاش. ها هي هكا، ها هو هذا هو نعبر لكم بالسنتيم. كاين بزاف عاود اللي بغاو السنتيم. الدورة تاع الصدر ها هي 29، ها هي 29 سنتيم، هذه 29 سنتيم. الكتاف 15 سنتيم، ها هي 15 سنتيم هنا. ها هي قلت لكم تهودوا ب 22 سنتيم، ها هي 22 سنتيم. ديروا الدورة نتاع الصدر، الدورة تاع الصدر هنا، الدورة تاع الصدر قلت لكم 29 سنتيم. وهنايا كاع الدورة نتاع الحرده نتاع الباط ها هي تخرج 29 سنتيم، باش يخرجوا لنا قد قد. هنا الطباشير ها هو، ها هي هنا هكا. ها هي تهودوا ب 12 سنتيم هكا، هنا تهودوا ب 12 سنتيم. نديرو. اليدين ندير ما نطولش، ما نديرش 60، ندير قل باش ندير له الروفليس. نخرج هنا نديرو هاك هاكا بهاد الطريقة، تخرجوا هنايا في الكوا. ها هي تبعت، ها هما اليدين، ها هما اليدين تاعنا. ها هي باش تعبروا الدونتال هذا تاع الصدر اللي يجي في الصدر، يجي بهاد الطريقة. ديروه على صدركم، كل وحده دير على صدرها، تعبر على صدرها. هذا هنا يتكمش، من بعد نكمشوه هكا بهاد الطريقة يتكمش. هادي نلصقوا له هنا الجلديطه، هنايا تلصق هذيك النويزه نتاعه. ديروا شوية تعرضوها على هاد الدونتال باش تبليوها، ومنا تكمشوها ومنا تلصقوا السبيتات. هذه هي الجلديطه. نوريكم في طريقه الخياطة. ها هو العرض تاعها 38 سنتيم غادي ندير فيها، انا طويتها على 4 هذه، والطول راني غادي ندير فيها 60 سنتيم. هذه هي، هذا يجي على 4، تطوي هكا، تطوي على 4 كما بهذه الطريقة. نقص منها انا العبر اللي راه عندي اللي ندير قداه، نقص منه هادو 3 تاع القواس، هادو نقصهم منه هكا، نطويه على 4 كيما هاك. ها هي طويوه على 4 بهذه الطريقة، يجي هذا او هذا هكا تكمشوه، هذا يتكمش، تجي مبليه، تجي فيها les plis. تيفازيوها غير شوية في هذا، نردها قد قد خاطرش ما راهاش قد قد في تديو واحد 3 صباع هكا ولا 4 صباع بهذه الطريقة، وتهودوا منها هكا، ها غير باش تجي ما تجيش غير نيشان، نعاود ما تجيش مليحة، تجي شوية évasée هكا، غير شوية ماشي بزاف، هي هكا. وتبليو وديروه مع العبر تاع الدونتال، وتبليوه مع الدونتال. نبداو على بركة الله. ها هي دائما نلاقيو الكتاف الوالا. ها هو نخدم هنا الكتاف هنايا هنا باش ما يقعدليش هكا في الفوق. تديوها للظهر باش هكا. هما اليدين، ها هو هكا ندير الوسط هنا. هنا بدي ها هي ندير له كيف ندير له هنايا la dentelle هنايا هذاك هنا في اليد. نشوف هنا يقدني l'échelle نديرها في اليدين. ها هو هكا تخيطوا عاود هكا تقلبوه وتخيطوا من الفوق. ها هي هكا بهاد الطريقة يجي. هي اليد ندور عليه الدونتيل كلش هنايا. ندير قبل الكفة، ندير له الكفة، ندير عاود اليد هذه اللي بقات لي، هذه اليد عاود ندير لها الدونتيل ونلمه كاع كلش من اليدين، وندير له الكفة من تحت ونولي لكم. هاني كملته، ها هو لميته وخيطت له اليدين ودرت له الكفة. ها هي الكفة كما وريتكم، هذيك الكفة درت وحده وعاودت الاخرى، درت زوج. هذه ها هي الكفة، قلت لكم هكا تخرج الكفة مليحة ما تغبنكمش وتخرج مسرحه هكا وتجيكم الكفة سهلة. راني غادي ندير له درك الدونتيل كاع في صاير داير، كاع ندور عليه الدونتيل. هذا الدونتيل هذا نشوف له الوجه، نكفه منا قبل في هذا طرفو هنا، هاد شوية هنايا هكا تكفو كفه صغيرة بهاد الطريقة. الدونتيل تكفوه كفه صغيرة. هاد الدونتيل ينباع بالمتره، راه كاين كاع في المحلات تاع اللي يبيعوا الاقامة تاع الخياطة، كاين كاع في المحلات كاين. وإلا صبتو دونتيل اخر شباب عليه تقدروا ديروا تردوه هنا دائما في الاول باش ما تحلكمش الخياطة. ها هي درك نخيطها هكا ومن بعد نولي نقلبه باش الخياطة تجي لداخل. هاد الكفة خليتها منا باش ما يبقاوش الخيطان تاوعي يتنسلوا. هاد الكفة كي تفصلوا دائما تفصلوها تخليوها في ال peignoir، تخليوها في منا ومنا في الجناب. ها هو تنكمل هاد الدونتيل كاع، نولي نقلبها هكا، نولي نقلب هكا ونولي نخيطها هنا، نخيط من الفوق. ها هو هنايا نقصص ونولي نكف. جاني شاد شوية من هنا، انا قلت يخرج لي قد قد، شاطني شوية بصح معليش نقدر نولي نكف هكا، نكف شوية. ها هو شاطني غير هذا. تجيبوا 3 متر ولا تجيبوا 2 متر ونص باش ديروا في الجلطيطه، ديروا لها حتى هي، ديروا لها من تحت تجي شابه. انا ما جبتش، انا نبغي ال finition يخرج مليح تاع الخياطة هكا. تخيطوا من فوق، دوروا كاع حتى تكملوه. كملته، ها هو درت له كاع الطونتال، ها درت عليه كاع، ها هي جا شباب. ها هو، ها هو، ها هو. من بعد نحده، كي تحدو توليو تحدو الحداد عاود، ها هي كي تحدو هكا، تحدو غير هاد الجهة من هنايا باش تجي تسرح. من بعد نديرو له حاشية باش نقبضوه منا في الطروفه هنايا باش ينقبض هنايا، باش تكرسو ديروا له كي الوردات اللي ديروها في الصدر، الدونتال تاع الصدر تقسموا على زوج، ديروا هكا بهاد الطريقة. هذا النص قسمته، هذا قسمته، هذا درت هذا ودرت هذا، درت زوج. ها هما هادو، ها هما فيهم 42 سنتيم، 42 سنتيم. هذه 42 وهذه 42. قلعت هذه، هذا قلعت، هذا قلعت منه، قلت لكم قلعت منه 8 9 سنتيم، يعني قلعت 9 سنتيم. هذه 9 سنتيم ها هي، نقسمها على زوج، نقسمها هكا بهذه الطريقة، نقسمها ها هي، نقسم قبل هذا، هذا نخليه للظهر يقعد هكا ما نقسمهش، نقسم هذا على زوج، هذا تاع السطر تقسموه باش نديرو اللي يجي في الصدر يجي ملموم في الصدر باش يجينا ملموم. نجيبو هذا الدونتيل اللي قلعتوه، نجيكم بطريقة سهلة وراكم فاهمين. ها هي، ها هي تقسموها على زوج، تخيطوا هذه كل وحده تخيطوها مع وحده هكا، تجيبوا تخيطوا هذه مع هذه، هذه تخيط مع هذه، وهذه تخيط مع هذه. ها هما. راه كبيرة، نزيد نقلع شوية معليش باش ما تجينيش عريضة بزاف. عينكم ميزانكم، تشوفوا في الحاجة مليح وتميزوا روحكم. ظرفوا هذه الخياطة بعدا، هذه اللي هنا الجهة اللي من لقيتها في زوج تلاقيوهم في زوج. تجيو هنا هكا، انا ما خليتهاش في الاول كبير، تقدروا تخليوها كبير وتوليو طولوا غيتم. درك تلاقي هاني لقيت هادوك، درك تلاقيو الدونتال هذاك تلاقيوه مع بعضها بعض في هذيك الخياطة اللي لقيتوها. تبداو تردوا دائما ها تخيطوهم على حساب قد قد مع الخياطة. ها ها هي دروك هكا، دروك ها شوف، ها هي دروك. نقلع الخيطان، ما نبغيش نخلي الخيطان كي نكون نخيط، نبغي نقي، ما نبغيش نخلي الخيطان. هذه حاجة مهمة في الخياطة باش يخرج لكم، تعطيكم باش ال finition يخرج لكم نقي، يخرج شباب، ال finition تاع الخياطة يخرج شباب. ها هي دروك شوفوا، هاني دروك هاني خيطت، هاني لقيت دروك. تجيو ها هما، هذه وحده منا وهذه وحده منا، ها هما دروك. تجي هنا هكا، طوي شوية لداخل هكا، طوي شوية، ها هي هكا، وخيطي، ها هي وتخيطي خياطة normale هكا، ها هي. كاين الاخوات اللي يقولوا الفيديو طويل، كاين اللي يقولوا الهضرة بزاف، كاين انا ماذا بيا لو كان ما نهضرش نفهمكم غير هكاك، حتى انا ماذا بيا، لكن نبغي نفهمكم باش تفهموا. ها هكا، ها هي عاود هذه كيف كيف، هذه طويل لداخل كتفه هكا، هاي هكا. ها هي تجي هكا، هذا يجي هكا، باش كي ندخلو هذاك الخيط تولي هكا، تكمش لنا هكا. راني غادي نخدم لكم الخيط باش ندخلوه في la mousseline، ندخلوها قبل. ها هي بهاد الطريقة هكا، ها هي باش يجي forme soutien، يجي كيما سوتيام، يجي ملموم مكمش في الصدر. ها هي بهاد الطريقة تخرجوه هنا هنا وتوليو تدخلوه من ها هذيك اللي خليتوها محلولة هكا. ها هي باش تجيكم، باش تخدموا بها ورده، باش تخدموا وردات. ها هي تقصوا وتجيبوا البريكه. هيا البريكه وتحركوا باش ما يبقاش، باش الحاشية، لاخاطرش الحاشية شفتوها تنسل. هاي هكا. من بعد نوريكم كي نلصقها في الجلطيطه وندير لها في هكا تكمش هكا. قلت لكم باش تخليو ورده هكا، تخدموا ورده روحكم، تخدموا ورده تجي شابه في خاصها يجي هاك. باش نولي نقلبه كيف من بعد نخيط. ديروا بليات صغار باش يجيكم شباب. ها هو الوسط عليها، قلت لكم ما ديروش باش تخيطوا، باش هنا تخيطوا باش الحاشية تبقى تطلع لكم هكا، باش تقدوا تطلعوه وتهودوه. علاش قلت لكم ما ديروش الدونتيل في ها هنا الحاشية ها هي، تخيطوا هنا. هي ما تبليوش الحاشية، ما تمشيوش الحاشية في الخياطة. ها هو هاك، هاني كملته. ها هو شوف كي جا شباب. عاود نخيط درك، نخيط عاود من باش يجي finition تاع شباب. ها هو هكا تخيطوا باش الخياطة تجي ميته، ما تجيش. هذا هكا، هذا تقدروا تخدموه حتى القندوره هكا تاع الصيف. ها هو باقي لدوك عاود الجهة تاع الظهر. ها هي جا شباب هكا. ها هو هذا تبقاو هكا تجبدوا هكا، ها هو يجيكم هكا. شوف اللي كبيرة باش ما نغلطش، اللي كبيرة واللي صغيرة. هذه الجهة الفوقانيه، ها هي. ها هو حتى هو ديروا له هكا في ها حتى هو تبليوه باش ها راه ديروه بلي بلي بزاف. تقدروا ديروا la mousseline تعرضوا نتوما على حسب اللي تبغوا تخدموا. المهم هذه هي الطريقة. هذا يجي شباب دونتال 15000 هكا، يكون 15000 18000. الدونتال الاخر 4000 المتر، 4000. نحسب لكم كاع الصوالح تشوفوا شحال تخرج. العرس ولا ديريها cadeau، تديه cadeau. ها هو هكا، ها هو الظهر، الظهر بهاد الطريقة. ها هو الصدر. درك نلاقيو الصدر ونلاقيو الظهر ونولي ندير السبته نتاع اليد نتاع الكتاف. انا غادية غير نلمها منا ومنا من الجناب، ندير لها كفه وندير لها السبته هكا، السبته تاع الكتاف هنا اللي تجي في الكتاف، ونوريكم النتيجة في الاخير. ها هي النتيجة نتاع ال chemise de nuit نتاعنا، تاع النتيجة تاع الاخير. هذه هي النتيجة اللي هذه هي النتيجة نتاعها. كنت في الفصاله وريتكم ديروا هنايا الحرده نتاع العنق درتها مدورة. عفوا كنت نسيت، ما تجيش مدورة، تجي هكا، تجي V، ديروها نتوما V، ما ديروهاش مدورة. انا كلي شوية حسبت روحي نفصل فصاله اخرى. هذه هي النتيجة نتاعه. ها هو درت له هاد la dentelle منا، هذا درت لها منا في السفيفه هنايا في اليدين، درت لها في اليدين، درت لها قلت لكم انا غادي ندير لها الزيكزاك، درت لها ال zigzag. même ديري الزيكزاك، اللي عندها السورجي دير السورجي احسن، السورجي لما خير. هذه هي الجلطيطه نتاعه، ها هي الجلطيطه. هذه تبغيو هكا تحلوها، هي تحلوها بهذه الطريقة، ها هي تنحل، هكا تحليها كاع، ها هي تنحل كاع وتولي تبغي تلميها، ها هي عاود تلتم. شباب ونستنى الراي تاعكم نتوما، وان شاء الله تعجبكم الطريقة، ومع السلامة ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.